كتطلص لوجهها وكتنسى عنقها. عنقك اختي راه غيتحسب معاك. شوفوا راه درت و déjà غنزيد ندير قدامك. استغفر الله. صباح الخير، صباح النور، صباح العسل. بغيت نقول لك واحد الحاجة، ياك ما كيسحاب لك دوك البنات اللي كيبانوا لك في التليفون وكيديروا لك داك الفيديو بلي راه فايقين ووجه زعما مقاد والشعر مقاد وزعما ناعسه بالماكياج، داكشي راه غير الكذوب، كاع ما ياثروا فيك وكاع ما يبقى فيك الحال وتقول علاش انا هكاك، راه غير الكذوب. هكا كنفيقوا حنا كاملين، les soutiens ما دايراهمش صافي اختي باش ناخذ راحتي، النظاظر كنحيدهم ملي كنبغيو نعسو. فتيقي في راسك وبغي راسك، راه انت بحالك بحالي بحال كاع هذوك البنات، غير وحده كتزوق لك الحقيقة وكتحطها لك، وحده كتجيك نيشان بحال اللي درت انا دابا هكا كنفيق. ولكن من بعد ما فقت غنغسل الوجه ديالي، غنمشط شعكاكتي حيت اصلا خاصني نغسلها ولات حالتها ويامها، غنلبس النضاضر ونلبس المسائل، وعاد غنجلس على الطبلة نفطر، وعاد وعاد وعاد. خليك معايا باش تشوفي التحول. والسلام، فيديو جديد. كي دايرين عسيلاتي؟ بخير، اموركم هانيه. شوفي اختي، الدخلة هي هي، الهضرة هي هي، داكشي هو هو. وابتداء من اليوم او ابتداء من اخر فيديو حطيت لكم ديال عيد ميلادي، قررت غنبقى نبارطاجي معكم كلشي، ولو يكون ماشي شي حاجة بالنسبة لي. علاش؟ حيت اكتشفت انه الصراحة، وقالت لي واحد السيدة صديقه ديالي كاينه في الخارج، قالت لي اكرام راه كاينين بزاف ديال الناس vraiment كيبغيوك وكيحماقوا عليك، فما تسوقيش حتى شي تعليق سلبي. شكرا لكم بزاف، شكرا لاي واحد صيفط لي عيد ميلاد سعيد، كنحماق وكنتسطى وكنموت على تصيلتك. الفيديو ديال اليوم قلت غنبارطاجي معكم بعد اليوم ال week-end صبحت اختي ناعسه، رشتيني كيفاش فقت، وقلت غنوريك الحقيقة كما هي باش ما يبقاش فيك الحال وتقول علاش انا وعلاش انا وعلاش انا. كيف ما قلت لك ممكن انت تكوني زوينة على هذيك اللي كتبان لك. فدابا ما درت حتى شي حاجة، ما غير بدلت ديك البيجامه حيت الصراحة نعست بها، كانت موسخه شي شوية، عكست ونعست بها هكا. غسلت وجهي بالغسول ديالي، رطبت شفايفي بهاد اللبس بوتوكس ديال السيدة الصحراوية، تا هو كناخذو من عندها. الصراحة ما كنبدلوش، عندي جوج، واحد ما بقاش فيه بزاف، وهذا البنات ممكن ندوز لك تاع حيت vraiment كبير وكتاخدي غير شوية بالصبع ديالك. شنو غندير دابا؟ قبل ما نقول لك اختي فين غنمشيو فين غنجيو، غندير écran invisible، موراها غندير ال fond de teint حيت اليوم خارجين اختي نفوجو شي شوية كيف ما قلت لك ال week-end. ما فطرت ما حتى شي حاجة، juste انه غسلت سنيناتي كيف ما قلت لك، بدلت الحالة، غندير الماكياج ديالي غنبارطاجيه معاك. اختي قولي اختي واش نبارطاجي معاك الهدايا؟ بلاتي نجيبو. ترى اختي انت اللي غتقرري واش نبارطاجيهم معاكم ان شاء الله في الفيديو الجاي ولا لا. ترى في نظرك شنو كاين هنايا؟ اختي خلي لي في التعاليق واش بغيتي نبارطاجي معاك الكادويات. الا كان بزاف ديال les commentaires غنبارطاجيهم معكم ان شاء الله تحت طلبكم. اختي كيف ما قلت لك ال week-end هذا السبت والاحد، اختي ما طيبيش، قولي ابو الركابي خرجك الله يجعلك الضربة غير معقودة. ما قلنالكش اختي ديك لشي restaurant يقولوا اختي العسيله كتحرشك. المهم غنخرجوا اول حاجة، اللهم لك الحمد، نتقضاو ككل عام، والله يخلينا ديما كنتقضاو، والله يخلينا ديما واكلين وشاربين وفرحانين. وحتى نتوما العسيلات ديالي غنمشيو نتقضاو التقضيه ديال العيد، ماشي ديال الايام العادية، ديال الايام العادية بوحدي. غنجيبو شوية العطريه، واحد السلعة كتكون خاصة بسم الله بالعيد، وموراها يقدر غنمشيو للكامون يا اختي. ماما قالت لك تشهات شي طواجين اكثر يا اختي، مريم كتموت وكتسطى على الطواجن، فقلت علاش لا ما نصور لكمش هاد ال vlog، فخليك معايا هنا. كيف ما شفتوا يا البنات الحمد لله صراحة اختي مقهومه، حنا ديما مقهومين. درت écran invisible، علاش ما درتش المرطب؟ حيت هذا اصلا فيه مرطب وفيه كلشي، هذا invisible كيف ما شفتوا. واليوم غندير fond de teint، ما غنديرش داك l'écran، بغيت اختي نفرح براسي شي شوية، ما غاديش ندير داك l'écran اللي فيه écran فيه شوية ديال fond de teint، لا. ايوا صافي. وضروري اختي قبل ما دير كيف ما قلت لك اسيلتي، الا كنتي غديري écran fond de teint تخلطوا ليا، الا كنتي ديري fond de teint يا ويلك يا سواد ليلك، ديري fond de teint بلا ما ديري تحت منه l'écran، وجهك غيمشي مع الشمس، حيت حنا غنخرجوا نتغداو برا، واخا ما غنمشيو حتى 3 4 ممكن تعتبر غدا. ها هو écran اختي invisible، عاد موراها غندير fond de teint وغنوريكم ان شاء الله شنو نلبس، وخليكم معايا. البنات في اخباركم دابا كنصور بلا ring light، كتصور بها اختي مريم. ها انا اختي هذا ما درتش كيف ما قلت لكم هاد l'écran invisible. invisible البنات حيت كاين البنات ما كيفهموش، invisible هي شفاف ما كيبانش. علاش ما درتش تحت منه المرطب؟ حيت فيه المرطب فيه كلشي. شوفوا وجهي كيفاش ولا كيبري. ها خليك معايا. من message لهذيك اللي كتطلص لوجهها وكتنسى عنقها. عنقك اختي راه غيتحسب معاك. شوفوا راه درت و déjà غنزيد ندير قدامك. ما تقوليش اختي ما غاديش يدوز ليا، كملي على عملك. l'écran ضروري العنق، وحتى هاد القرفاده هادي ماشي ديري l'écran لوجهك وتنسي يديك وتنسي عنقك، وخلي راسك بلاش وشري l'écran، خصوصا مع هاد الحراره. وياك ديري fond de teint كيف ما بغا يكون غالي ولا رخيص، بلا ما ديري حماية من اشعه الشمس تحت منه، واخا يكون فيه ال SPF. يقولك حقا والواد راه فيه écran فيه، راه واخا هكاك داكشي ما كنتيقش فيه. l'écran هو الاول. صافي دابا ندير fond de. واحد الحاجة اختي نقولها لك، انا ما كنديرش لك تخلطوا لي العراره، ما تديش عليا. ما كنديرش انا fond de teint بال beauty blender، كنبغي ندير بيدي باش كنملصو مزيان. ديك الساعات ممكن هكا نبلانديه بال beauty blender باش اختي نسبقها لك. عندي les pinceaux ديال ال fond de teint، ها هي عندي 100 beauty blender و100 beauty blender، ولكن اختي كنبغي يدي. سبقت لك اختي هاد الملاحظه. احسن fond de teint بالنسبة ليا لحد الان هو هذا اللي درت. الا باش نبارطاجيه معكم خليوها ليا، bien sûr راه ماشي اشهار، وحتى لا كان اشهار والله وبالله وتالله الا قلبي على قلبك، والله وبالله وتالله الا كنت تشوفوا شحال كيجيوني الاشهارات خصوصا ديال شي ديال زيادة الوزن. بغيت نحط لك اختي les preuves، نحط لك الدلائل تشوفي السكرينات بعينيك. كنقول لهم لا، كنصحكم فقط ب les produits ديال السيدة الصحراوية، حيت مجرباهم، حيت جرباتهم اختي مريم، حيت شحال من وحده ساكنة حدايا جرباتهم، عمر ما اداو شي وحده، كيعطيو نتائج خيالية ومرضيه. الله يجعل من البواطه الاولى الثانية الثالثة غيعطيوك نتيجة وما غاديش ياديوك. فكاع داكشي اللي فكنحط لك غير الحاجة الزوينة، الحاجة اللي كنستعمل، الحاجة اللي ما غاديش تاديك، فاهمين؟ شوفوا النتيجة ديال ال fond de teint اللي درت. هذا يا البنات نهار كان فيا الحبوب وكنت متبعة مع طبيبه الجلد، واخا الصراحة ما استفدت حتى شي حاجة. déjà راه حاطه لكم الفيديو دابا نحط لكم في صندوق الوصف. كانت نصحاتني بهذا ال fond de teint، نصحاتني به وخديته. غير واخا تاخديه من البارا اولا من la pharmacie، ما تاخديش من مول الماكياج. fond de teint طبي ما غاديش يادي la peau ديالك، والله يكون في العون. ما عندكش خودي fond de teint عادي، ولكن ضروري من l'écran تحت منه، l'écran من البارا. ولا بغيتو ندير لكم تجربتي مع كاع les écrans اللي كنت درت، top اولا flop، خليوها ليا. المهم دابا ما صراحة بغيت ندير مكياج ما ثقيلش بزاف، غندير شوية ديال l'anti-cernes. هاد الطريقة اللي كندير انا. واخا يجي الفيديو طويل اختي كمليه كمليه وبارطاجيه اختي، نقصه من السم. ماشي معاك عسيلتي، كنهضر مع ديك المسمومه ماشي معاك. هاد الطريقة اللي كندير انا في l'anti-cernes، شوية هنايا شوية هنايا، كنبغي ندور فمي. دابا عاد نخدمو بال beauty blender. علاش قلت لكم انا ما كنبلانديش ال fond de teint ب beauty blender؟ شوف كيفاش تبلاندا غير بيدي. اختي بلا ما تقولي لي علاش هادي درت بها كلشي، حيت هذيك الحتيبونيه ديال ال beauty blender الصغيرة باش كنخدم ال concealer وداكشي ما عرفين توضرات ليا في هاد المجرة. كيعرف عندي قوة العبيتيكات وقوه les produits، فخدمت بهادي كلشي. البنات اعتمدوا هذيك السحبه ديال العين ديال l'anti-cernes، شديه وديريها، الصراحة كطلع العين. وشوفي وجهي كيفاش كيبان، مازال ما شوفوا الوجه كي كيبان مزنق. علاش؟ ال gommage، الوجه نقي، الوجه مغسول. الا بغيتو غنحبس حد هنا باش ما نطولش عليكم في la vidéo. الا بغيتي ندير لك فيديو خاص بالميك اب ديالي، بالتكحيله ديالي، ب les produits اللي كنستعمل، والله في القريب غير خليهم كثري ليا. مثلا بغيتي شي حاجة ديري 5 6 علاش ما قدرك الله ديال les commentaires، بارطاجي ليا la vidéo في الواتساب، خصوصا الا كنتي بنت مدينتي فخاصك تدعميني ماشي تحاربيني. مثلا كنتي بنت خميسات وكتعرفين تلاقي معايا، اجي سلميني، ماشي تنغزي صاحبتك، راه هي اجي اختي بوسيني بالاحضان ودعميني حيت بنت مدينتك، و à part انه نكون مدينتك راه اختك في الاسلام. صافي هادشي اللي كاين. غنكمل الميك اب ديالي. درت لكم دابا la base ديال الوجه، شوفوا الوجه كيفاش جا بشي حويجات اللي بساط. فغنكمل le look ديالي وخليكم معايا. وهذا يا البنات العسيلات هو le look final. بغيتك بصراحة تقولي كيفاش جاك هذا المكياج، ضربي لي على الحجبان. ما عرفتش بلاتي نطفي ال ring light نشوف ياك même ال ring light بلاتي. وهذه بالاضاءة، هذه بلا اضاءه. حجباني طراسيتهم خفيف. عينيا فوق منهم درت داكشي خفيف حتى هو. ال rouge à lèvres جابتو لي فطاطيش cadeau. وبغيتك بصراحة تقولي كيفاش جاك هادشي. شعري جمعتو simple. نوريك دابا شنو غنلبس. غنلبس هاد les sandales هادو حاشاك مع واحد الكسيوه. في الفيديو ديال عيد ميلادي قلت لك كومونديتها باش نلبسها في عيد ميلادي، ولكن مع الاسف وصلتني حتى لمرمور عيد الميلاد. انا غنوريها لك العسيلات. ها هي الكسيوه. الصراحة هاد النوع ديال الكسيوات ما كيبينليش مثلا les défauts اللي عندي في الجسم ديالي. خاصك تعرفي شنو غتلبسي. مثلا هادي واخا انا اصلا ما عنديش الكرش، عندي شوي كيكا، راه ضروري اختي، راه السريط والمريض، ما كتبينليش الكرش نهائيا. ها هي كيفاش كتجي، راه كتجي فوق الركيبة شي شويه. ها انتم راه مازال جديدة اختي، بالصحة والراحه. هذه كومونديتها على اساس نلبسها في عيد ميلادي. الثوب ديالها الاستيك، قطن، باردة الصراحه، صيفيه. وانا غنلبسها. ال sac اللي مازال ما عرفتش شنو غنهز، واش نهز ال rose باش نكسر به ال noir ولا نهز ال noir نيت. يقدر غندير ال rose. المهم خليك معايا. عيقت عليك اختي، ياك عقت عليك، ماشي عيقت عليك. وهذا هو le look final ديال بصح. المهم درت هذا الصويك هذا في ال rose. وقبل ما نمشي بغيت نقول واحد الحاجة، اجمل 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 صراحه، كلشي زوين، ولكن اكثر ندير لك اختي شوية ديال التشويق. احسن واروع كادويات جاوني. اول حاجة هو هذا، نوريه لك، بسم الله. خاتم ديال الذهب، وما يجيب لك الذهب غير اللي كيبغيك. هذه اول حاجه. وثاني حاجة هاد السنيسله هذه، ضربي لي اختي على الانوثه، ضربي لي اختي على الشياكه، ضربي لي اختي على الاناقة. هادو كنوعد راسي انه عمري ما غنفرط فيهم. يا ربي تسد، يا ربي تسد، بلاتي انا نسد ونرجع لكم. شوفوا البنات، شوفوا العسيلات، نقول يا بالصحة والراحة، والله يسهل عليك والله يعطيك ما كتمناي. عينيا دمعوا. شوفي راه كلشي غيجي خلاتها فطاطاش، راه غير الصبر اللي خاص. وحسيت حسيت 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 براسي انه وصلت لواحد ال niveau ديال الصبر كبير وكبير بزاف، وصعيب باش توصل لاي وحده. كاين اللي كيعطيه الله سبحانه وتعالى الصبر هكاك ديال الله، وكاين اللي كيكتسبو من خلال التجارب. فصبري واي حاجة غتجيك. قولي اختي كيفاش جاك الخاتم، ها هو نوريه لك مزيان. وكيف ما قلت لك الا بغيتي ندير لك، ماش نديرو هنا ولا هنا، خلي لي اختي الراي واش هنا ولا هنا. المهم وضربي لي اختي على هاد ال gourmette هادي، راه ما يمكنش شحال فيها ديال الانوثة. ها هي عجبتني الصراحة بزاف بزاف. ويلا معايا نديرو تجهيزات العيد. اشرف شوف مع ماما عافاك شنو بغات. كنقولوا العيد الكبير، كنقولوا الطياب، كنقولوا العيد، كنقولوا الشهيوات، كنقولوا العيد، كنقولوا الحداقه. فجينا نتقضاو داكشي اللي قسم الله. مع العلم البنات ما بقيتش و déjà ما كنحاول زعما ما نحطش بحال هادشي. علاش؟ كل واحد عنده خيرو وخميرو في دارو، فغي كنبغي نتقاسم معاكم اي حاجة وربي شاهد على ما اقول. و déjà اختي مريم déjà اختي مريم كتسبقني حيت عندها التيك توك. مثلا انا خصني نمونطي الفيديو، نقطعو، كاينه شي موسيقى نحيدها، شديت شي واحد نحيدو بالخطا، بزاف ديال الحوايج. وحطات mini vlog ديال هاد التقضيه وديال هاد الخريجه. وقريت الصراحة ماشي بزاف، mais كاينين ناس قلبهم كحل، ناس خاصهم غير فين يسبوك وفين يعايروك. حسبي الله ونعم الوكيل، اللهم لك الحمد. ما كنتسوقش، حيت كنت كنتسوق ما تلقاونيش مازال كنحط لكم les vidéos. وحنا مكملين بالرضا ديال فطاطاش كضرب عليكم الكركاع. ناضوا شي وحدين قالوا لا واش هذه هي التقضيه؟ ويلي فطاطيش خلي لي الضحيكه صايبه السنان وبقات عليا باللوزر كركاع. المهم في الاخر خلصت لي كلشي bien sûr. قالوا ليها واش تا بواطه الزبدة التقضيه، واش تا جوج كرتونات ديال السكر تقضيه. واحد الحاجة نقولها لكم، راه 300 درهم شحال هادي راه كانت كتجيب لينا الخير والخمير. تخيلوا معايا دابا 300 درهم، راه تكونوا عارفين هادشي. يلا كتجيب خنشه ديال الطحين وبيدو ديال الزيت. فتخيلي معايا يا اختي في الله يا العسيله ديالي، دابا كنهضر مع كلشي، داك خنشه الطحين وبيدو الزيت 300 درهم، شكون اللي عطاها لك؟ فهاديك بوحديها كتعتبر تقضيه. فاللهم لك الحمد. المهم هذه غير بين قوسين، والانسان ينقص من الحقد وينقص من السم، راه ما غيوصل فين. اللهم لك الحمد، ما كنحسدو حد، ما كنفكروا في حد قبل ما نعسو. المهم القلب صافي، اللهم لك الحمد، والبال هاني. المهم هنا حاولت نكثر من العطريه، كيف ما قلت لكم العيد الكبير هو العطريه. ديت قزبور حبوب غا هو والكمون، ولكن ما كذبتش عليكم يا البنات وليت مشحال هادي راه صافي longtemps قبل ما نكون مع هاد السيد كنت كنتقدم من واحد العطار. المهم الانسان يبدل هكا، وهاد السيد لقيت عنده داكشي زوين فبديت كنتعامل معاه. كناخذ مثلا سكينجبير طري، البزار طري، كلشي طري. وكيطحنوا ليا كيف ما شفتوا قدام عينيكم واحد الريحة راه ما يمكنش، راه كتقلب، خصوصا الابزار. بالنسبة مثلا للكمون والقزبور حبوب، حيت خاصهم يتنقاو، قلت ليه صافي هما دخلهم في الحساب. وتنمشي انا وفطاطيش، هانتوما كيف ما كتشوفوا واش كيلو هذا ولا نص كيلو، والله ما عقلت شنو دارت تما في الورقة. ان شاء الله تنكونوا جالسين انا وفطاطيش ونجلسوا عليهم هاك بالك وشي براد ديال اتاي ونقيوهم ونجيو طحنوهم ان شاء الله. المهم هنا ديت السكر، الزيت، الطحين، كاع داكشي اللي قسم الله، اللهم لك الحمد. وفينك اختي اللي قلتي لي واش هذيك تقضيه؟ شوفي اختي راه لا بغيتي درهم كنقول لك درهم اللي ممكن شي بعض المرات كتقولي لا شيء وكتكون عندك وكتلوحيها، راه كيجي واحد النهار كتبغيها وكوني على يقين ما كاينش اللي غيعطيها لك، لا عائلة لا صحاب لا جيران. وفوقاش غيبان لك هادشي؟ حتى نهار لا قدر الله اللي يحوزنا ولا يحوز شي واحد، نهار كتحتاجي عاد كتعرفي بالقيمة ديال ديك الدرهم، وعاد كتعرفي انك راه ما عندك حتى شي واحد، حيت الانسان فين كيبان؟ راه كيبان في الشدة ماشي في الرخاء. المهم هاد الدري مسكين كيقد لينا داكشي في الصاك كيف ما شفتوا، دينا الثومه دينا. المهم فطاطيش عطات الاوامر وجلسات، ودابا هزه الصيكان. انا راه هزت، انا اللي قسم الله هزه بيد وكنصور بيد، والدري مسكين كيوصل لينا داكشي. ديت خنشه الطحين، خنشه السميده، خنشه الفينو، المهم واحد التقضيه اللي شاملة، و bien sûr غادي راه ديال العيد، خصوصا داكشي ديال العطريه. ايوا صافي موراها شدينا الطريق، الصراحة مشينا ضاحكين ناشطين، اللهم لك الحمد. الله يبعد علينا عين الناس، والله يبعد علينا الحقودين والشريرين واللي ما يسواوش واللي كيكرهونا لا علينا لا عليكم يا رب يا رب. والله يحفظ الجميع، والله يحفظ لكم وليداتكم، وتمشيو في السلامة وتجيو في السلامة. هنا مريم ما شاء الله صايقه. واحد الحاجة البنات، الا بغيتو ندير لكم فيديو على كيفاش تعلمنا نصوقو، خليوها ليا في les commentaires، وغندير لك واحد الفيديو يا برده القلب، يلي ما عندكش ال permis، يلي عي كتضيعي في الفلوس على والو. اول حاجة خاصك ديريها هي ال permis. غنهضر معكم بحرقه، الا لقيت بزاف ديال les commentaires طلبوا مني ندير داك الفيديو، نعاود لك على ال permis وكيفاش ديت والمعاناة كيفاش تعلمت، ونعطيك نصائح اللي ما غتعطيهم لك حتى شي وحده ولا شي واحد، وغنهضر معاك راكي عارفاني بلا لغة خشب. المهم كنا شادين الطريق. واحد الحاجة يا البنات، راه ماشي عياقه، انا ما كنشربش الماء ديال الروبيني، راه تقريبا عام وعام والصرف ما كنشربش الماء الروبيني. ونهضر بعدا على هنايا عندنا في خميسات ما كنشربش الماء الروبيني حيت حالته ويامو. ف déjà دايه معايا البواده وديك النيبيره ودوك العيبيتيكات كنعمرهم من واحد السقاية، mais ديك السقاية حتى هي ولاو فيها مشاكل، وداك الماء ولا خايب حيت كثروا عليه الناس. فدرتهم في ال coffre، وملي كنا غاديين بانت لي واحد العوينة ووقفنا سقينا منها، والصراحة ملي جيت للدار الماء صافي خفيف زوين بزاف. عاد نقلب دابا في خميسات منين غنبقى نعمر الماء، حيت باش نبقى نشري الماء ديال سيدي علي اولا اي ماركة اولا عين سيس اولا هادي راه بزاف عليا، فماشي بحال مشيتي سقيتي البواده الماء ديال الله فابور. صافي الصراحة البنات كنا غنمشيو للكاموني، صدق مشى علينا الحال وخرجوا لنا شي بلانات، فقلنا غنجلسوا غير في تيفلت. وش غنقول لكم بصراحة تيفلت زوينة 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 بزاف، هي زوينة على خميسات من بزاف ديال النواحي. ونعطيكم غير مثال، القهاوي فيها زوينين بزاف. مثلا كنا ديزين قلنا صافي غنجلسوا غير في هاد القهوة، واخا الصراحة كنا بغينا نديروا شي شوايات، واخا داكشي الصراحة طلع ليا في راسي اللهم لك الحمد. صافي قلنا نجلسوا نديروا غير قهيوه. اش غنقول لكم، البيتزا عندهم خطيرة خطيرة والثمن مناسب. راه هادشي كامل اللي وريت لكم، الا قلت لكم شحال خلصنا في الاخر ما غاديش تيقوا. زعما بالنسبة ليا انا ثمن مناسب بزاف. خدينا 3 ديال البيتزات، مريم خدات داك ميلك شيك ولا ما عرفتش كتقول ليه، انا اختي ما عنديش مع داكشي ديال الرغوه وداكشي ما عنديش معاه. ملي سالينا خدينا كافي، مريم مشات راه شفتو دايرين واحد البوفي ديال الحلوة. فطاطيش هنايا اللوز اللي شريت ليها من عند مع التقضيه كتاكلو. صافي دوزنا الصراحة وقيته زوينة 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 بزاف. وهنايا شادين الطريق راجعين بحالنا. هنا كنصور لكم كنقول لكم نتوما هما القمر ديالي، نتوما هما العسيلات ديالي. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتسنوني في فيديو جديد وقريب. وباي.